بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وتقبل الله أعمالكم. المرجع الديني آية الله السيد محمد مهدي بحر العلوم رضوان الله تعالى عليه كان هو المرجع الأول في زمانه، ومن المعروف والمشهور عنه لقاءاته المتكررة بالإمام صاحب العصر والزمان صلوات الله عليه. يقال أنه في إبان مرجعيته العليا عزم على زيارة مدينة الحلة، ولما أن حل ضيفا على أهل الحلة استقبله مشايخ العشائر والعلماء وأهل الفاضل استقبال كبير جدا، وكل كان يتمنى أن يدخل السيد ضيفا عليه في بيته، ولكن صار السيد بحر العلوم يسأل عن قصاب ذكر لهم اسمه، فتعجب الناس وقالوا للسيد إن هذا رجل غير مشهور وغير معروف في السوق، وإنما إنسان بسيط جدا. أصر السيد على لقائه، فجاءوا بهذا القصاب. قال له السيد بحر العلوم: هل تحب أن أكون ضيفا عندك هذه الليلة؟ فقال له: على الرحب والسعة. فجاء السيد إلى بيت هذا الرجل البسيط، وصار يراقب أعمال وأفعال هذا القصاب. رآه في غاية البساطة، إنسان صاحب خلق وصاحب تدين، ويقيم الصلوات في أوقاتها ويأتي ببعض المستحبات، هذا غاية ما يفعله. أراد أن يراقبه في منتصف الليل هل أنه يقوم لصلاة الليل أو لا. رآه طول الليل نائم، لم يقم لأداء صلاة الليل. في اليوم التالي سأله السيد بكل صراحة، قال له: هل أنت تقوم بعمل هذا العمل قد أوجب لك رضا الله سبحانه وتعالى؟ فأجاب السيد قائلا: إني كما رأيت ألتزم بالواجبات وأنتهي عن الكثير من المحرمات، هذا غاية ما أفعله وما أقوم به. قال: تذكر أي عمل قمت به الذي قد أوجب لك رضوان الله سبحانه وتعالى. قال: لا أتذكر إلا عمل واحد قمت به في أيام الشباب. قال له السيد: ما هو هذا العمل؟ قال: لما كنت في أيام الشباب تزوجت بفتاة، بعد زواجي بها اكتشفت بأنها كانت قد عملت عملا قبيحا، أردت أن أخبر أهلها بذلك، لكن تعلقت بأذيالي وأصرت علي أن لا أفضحها أمام أهلها، فأنا قد سترت عليها قربة إلى الله تعالى. فقال له السيد: نعم، هذا هو العمل الذي كان موجبا للقربى عند الله سبحانه وتعالى. في اليوم الآخر جاء أهل الحلة، وأصر البعض على السيد أن يخبرهم لما اختار هذا القصاب دون غيره. بعد إصرار منهم على السيد بحر العلوم أجابهم قائلا: إن صاحب العصر والزمان هو الذي أمرني بذلك. من هذا نخرج بفائدتين. الفائدة الأولى
قد البعض منا يغتر بأعماله الصالحة الكثيرة ويحسب نفسه بأنه أفضل من فلان وفلان ممن لم يأتوا بمثل عمله. المقياس ليس هو كثرة الأعمال الصالحة، بل المقياس هو في العمل الخالص لوجه الله سبحانه وتعالى الذي يوجب لك رضا الله عز وجل. إذن المقياس هو في الإخلاص في العمل. فلا ينبغي علي أن أتكبر أو أغتر بعملي وأتكبر على الآخرين لأني أرى نفسي بأني أكثر عملا من الآخرين. هذا أولا. وثانيا، ستر عيب المؤمنين وستر عيب الآخرين هذا هو من أهم الأعمال الكمالية التي ينبغي أن يقوم بأدائها الإنسان المؤمن، فإن الله سبحانه وتعالى هو ستار العيوب، ويحب الله من عبده أن يتصف بصفاته. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: أيما مؤمن ستر أخاه المسلم ستر الله عليه يوم القيامة. فإذا أردت أن تكون من الذين يتقربون إلى الله سبحانه وتعالى، إذا أردت أن تكون من المرضيين عند الله عز وجل، فعليك بأن تكون ستارا للعيوب. نسأل من الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق.